خوتي والمتتبعين ديالي العزاز، السلام عليكم. اليوم غنقدم معكم ان شاء الله دجاج بالجلبانه طبيعي مغربي، وغندخل معاه واحد الطريف ديال البطاطا، يعني واحد جوج بطاطات غندخلهم معاه. والجلبانه هي هذه كما كتشوفوا، وهنا ها هي مازال ما مقشراش، كنقشروها ومن بعد كنطيبوها. والتوابل كما كتشوفوا هنايا الخرقوم عود بلدي نص معلقه، نص معلقه ديال الملح، ونص معلقه ديال الابزار، ومعلقة ما كاملاش ديال السكينجبير. تبعوا معايا خوتي الفيديو للنهاية ان شاء الله. وهنا غنديروا بصله مشلطه وبصله مشلطه مطيشه حتى هي مشلطه، قصور معدنوس معلقه ونص، واحد جوج فصوص ديال الثوم. تبعوا معايا خوتي. هنا درنا واحد الطريف ديال الدجاج ومع الكبده وقنيصه، وغنضيفوا البصله وغادي نضيفوا هاد التوابل على الدجاج، وغنخليو الدجاج يتقلى، ومن بعد غنضيفوا عليه الجلبانه والبطاطا. المشاهدين ديالي العزاز، هذا هو الدجاج بالجلبانه والبطاطا وشليضه والعصير. نتمنى يا ربي يعجبكم. لايك واشتراك وتفعيل الجرس، وشكرا لكم.